مرحبا، ابنك عمره بين 6 أشهر و3 سنين. فاق بالليل عم يسعل سعال متقطع وشديد، وعم يطلع صوت، ولما عم ياخد نفس بيطلع صوت صفير من صدره. صوته مبحوح وعنده صعوبة بالتنفس، وهذا الشيء رح يرعبك كتير وممكن تركضي بالولد فورا على المستشفى. بهذا الفيديو رح أحكي لك السبب الشائع جدا عند الأطفال اللي بيخليه يصير عنده هاي السعلة. رجع الخريف ورجعوا الأولاد على المدارس، وصار موسم نشاط الفيروسات وزادت العدوى الفيروسية. بدي أحكي عن مرض شائع كتير عند الأطفال ومرعب كتير للأهل رغم أنه هو معه خطير، اللي هو التهاب الحنجرة. التهاب الحنجرة مرض كتير شائع عند الأطفال اللي عمرهم تحت 3 سنين، بخف بعدها بسببه فيروسات بتصيب الحلق، الأغشية المخاطية الموجودة بالحلق والمجاري التنفسية. فجهازنا المناعي بيرتكس، هذا الشيء بسبب التهاب وبسبب وزمة بهاي الأغشية المخاطية. فلأنه الصغار بيكون عندهم المجاري التنفسية أضيق، فبتكون عندهم الأعراض أشد، لأنه أي وزمة خفيفة بهاي الأغشية المخاطية رح تعمل تضيق بهذا المجاري التنفسية، وبالتالي رح تعمل عندهم الأعراض. في فيروسات كتير ممكن تسبب هذا الشيء: فيروس الإنفلونزا، فيروسات البارا إنفلونزا، فيروس الRS فيروس اللي هو منتشر كتير هلأ بين أطفال الروضات بالسويد. سعلة تبعيت هذا المرض تشبه جدا سعلة السعال الديكي، ولكن السعال الديكي هو مرض صار نادر جدا خاصة بأوروبا بسبب اللقاح. شو بصير في عندهم أعراض؟ بفيق الولد بالليل، تصير الأعراض خاصة بالليل لأنه الولد لما يتسطح بتزيد الوزمة اللي موجودة بالمجاري التنفسية تبعيته، فبتصير الأعراض خاصة بالليل. بيقعد الولد فجأة ما بيكون فيه أي شيء، وبيصير عنده نوبة من السعال المتقطع الشديدة الانفجارية، بتدوم بين 10 دقايق ل20 دقيقة. ولما بده ياخد نفس بيطلع صوت صفير بعد ما يكون عم يسعل، وبصير في عنده أحيانا صعوبة بالتنفس، وبصير في عنده بحة بالصوت لما بده يحكي. بالإضافة لهي الأعراض ممكن إنه يصير في عنا أعراض مرافقة، هي رشح اللي هي سيلان بالأنف وتعطيس وسعالي وما إلى ذلك. وممكن ما يصير عنا أعراض رشح، تكون بس إنه الولد طبيعي وفاق بالليل وصارت عنده نوبة السعال بسبب الوزن. كتير أهل لما يشوفوا هذا المنظر بيرتعبوا وبيخافوا إنه ابنهم يختنق، وبيحملوا ابنهم وبيركضوا فيه فورا على المستشفى. وهن بالطريق بالسيارة بيلاحظوا إنه الولد تحسن كتير وصار كأنه ما فيه شيء، لأنه الولد لما طلع وتنفس، أو لما بالأول قعد، لأنه القعدة ما كان هو متسطح وقعد، فالقعدة بتخفف الوزمة بالمجاري التنفسية، وبعدين طلع لبرا وتنفس الهواء البارد. هذا الهواء البارد كمان بحسن الأعراض كتير، فالولد بنلاقيه تحسن. فمشان هيك أحسن شي نعمله إنه نحن فورا ناخد الولد، نفتح الشباك أو نطلع فيه شوي لبرا، نخلي الولد يتنفس ونحاول نهديه، لأنه الولد بيكون عم يشعر بقلق وخوف كتير كبير وحاسس حاله رح يختنق. نحاول نهديه، نحاول إنه هو ما يبكي، لأنه هذا الشي رح يزيد الأعراض. وبنستنى 15 دقيقة ل30 دقيقة. إذا ما تحسنت الأعراض وقتها ممكن نحن نروح على المستشفى. وممكن يساعد الطفل كتير على التنفس إذا نحن بنحاول نشربه كاسة مي. وإذا كان الأنف مسدود كتير كمان بيساعد إذا نحن بنحاول نستخدم مضادات الاحتقان كبخاخ للأنف، مشان نسهل عملية التنفس عند الولد. كتير بيساعد ابنك إذا هو صار عنده هاي الأعراض الليلي، إنه الليل التاني ترفعي له راسه أثناء النوم بإنك تحطي عضة مخدات تحت الفرشة، مشان ما يسحطوا المخدات نحطهم تحت الفرشة بحيث يرتفع راس الولد لفوق. الولد استمرت عنده السعلة وأخذناه على المستشفى، فالطبيب المناوب هنيك حيعطي رذاذ بين الكورتيزون أو الأدرينالين أو الاثنين مع بعض، أو ممكن يشرب دواء الكورتيزون، حبوب مذوبة بالمي. وبرجع بقول لا تخافي، الموضوع ما نو مخيف، هو صح مزعج جدا للطفل وللأم بس ما نو خطير. حاولي انه يكون ما في تدخين بالبيت، لانه التدخين بيسهل اصابة الولد بالرشح وبيزيد الاعراض التنفسية وصعوبات التنفس، وممكن الربو اثناء الاصابات التنفسية او الاصابات الالتهابات التنفسية عند الاطفال. سلام.